كنت أتجول في الجامعة حتى لاحظت أن الجامعة كلها عشب ومباني قديمة مهجورة وتعطيك إحساس الأماكن المهجورة في ألعاب مثل ستالكر 2 وسايلنت هيل. ومن هنا جاءتني فكرة تحويل الجامعة إلى لعبة تراب على الهاتف. الجامعة كبيرة جدا ولن أستطيع إضافتها كاملة لأنني سأعمل وحدي على المشروع وما عنديش أي خبرة في مجال 3D. بدأت في أخذ صور للأماكن في الجامعة مثل المباني والأماكن المهجورة وهذا في أواخر شهر أكتوبر 2025. وحملت برنامج بلندر لصناعة 3D. شاهدت عدة شروحات في اليوتيوب لأتعلم كيفية العمل في بلندر. والآن بدأت بالعمل على بعض المباني الصغيرة الموجودة في الجامعة. أولهم كان هذا والنتيجة كانت كارثية. وانتقلت للثانية والنتيجة كانت جيدة الصراحة، أما الثالثة فهذه تسمى بالحقن أو البيكورة. دخلنا شهر نوفمبر والآن كان علي تصوير المطعم وتصويره سيكون صعبا لأنني لا أريد تصوير أي شخص. صورت المطعم من الخارج فقط، أما موضوع الداخل فمن حسن الحظ وجدت صفحة المطعم وفيه صور من الداخل. لن أستطيع وضع الصور لكم لأنها تحتوي على الناس. استغرقت 3 أسابيع حتى صنعت المطعم وأخيرا أنهيته. أخذت له صور بتتبع الأشعة RTX وأصبح يبدو حقيقي. وصنعت أيضا مبنى يسمى بالأجنحة وذلك أيضا بعدما أخذت له عدة صور. وأيضا صنعت الإقامات المهجورة التي جاءتني منها الفكرة. دخلنا شهر ديسمبر الآن والمهمة الصعبة هي إضافة مبنى الET. أخذت له حوالي 70 صورة من الخارج والداخل وأيضا بدون تصوير أي شخص. بدأت بالعمل وكان من أكثر الأعمال المتعبة. أخذت الأبعاد من جوجل إيرث وصنعت الطابق الأول والثاني وأضفت المدرج وأغلب الغرف وهذا كله صنعته في شهر واحد. دخلنا سنة 2026 وتوقفت أسبوعين وكان عندي امتحانات اجتزتهم ورجعت لصنع اللعبة. أخذت صور بالقمر الاصطناعي للجميع حتى أصنع الطريق وأضع المباني في أماكنهم الصحيحة. 2000 years later. صنعت الطريق أخيرا بعد 3 ساعات والآن انتهيت من 3D ودخلنا مرحلة برمجة اللعبة. صنعت ترين داخل محرك يونيتي وأضفت المباني حسب مكانها وأضفت ضباب لأنها جميعها في الضباب تعطيك أجواء سايلنت هيل. والآن اكتمل الماب وبقي فقط إضافة اللاعب وصنع الفكرة. أما الأعداء فاخترت أن يكونوا روبوتات لأنها جاءتني فكرة أن تكون الأحداث بعد غصب ال AI للعالم. وطبعا هذا لن يحدث أبدا ومن المستحيل أن يحدث. أضفت سلاح وأعطيته للاعب وأضفت له أعداء. أضفت نظام الجوع والتعب وأيضا لو سقطت من ارتفاع راح تموت. أضفت عدد القتلى وسكور بحيث أن كل قتلى تحسب لك 30 نقطة. وجلست أسبوع أقوم بعمل أوبتمايزيشن حتى تشتغل على أضعف الأجهزة وهذا ما تفتقر إليه ألعاب الأنريل إنجن 5 الحديثة. وأضفت قائمة بداية وطور يسمح لك بالتجول في الماب بدون أسلحة أو أعداء. وهكذا أكملت اللعبة في شهر فيفري 2026 لكني تأخرت في صنع الفيديو لأنني كنت مشغول في تختيم ألعاب مثل The Last of Us, The Last of Us Part 2, Red Dead Redemption 2 و Ghost of Tsushima. والآن هذه هي لقطات من الجيم بلاي. وهذا ما كان في الفيديو كانت من أصعب التجارب التي عملتها وأطولهم. ولا تنسوا عمل اللايك والاشتراك بالقناة وأراكم في فيديو قادم.